الدين ميثاق بك تعاصر لله مرتديا عنكم وقد عصى وارا وسارا أمنت من شافع من فارسا أبدا قلا وهيبا لكم لا يدخل النار على المنى مصافى عبد قدر من مسكر من نوح كالبارد نارا من مصدر الهوى حيث القاد بعد كمال قدم يوم تارا ولا العين بيا سم منصرفا وكل ما في دور لخيره ينتهي إبليس في أبد كفى مرابك من الوقدار أنت النبي رسول المصطفى على من صلى عليك الذي تفضيل قدار إني نجارك يا خير الورى أبدا عليك سلم من كل سار صلى وسلم إلا شريك له عليك يا لخوت أنصارا لخوت مرتبتي قضيت لي أرابي ما عدت عني يا خير اليوم عسارا لخوت مرتبتي قضيت لي أرابي ما عدت عني يا خير اليوم عسارا اللهم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل هذه الحروف رداك وردا رسولك عليه الصلاة والسلام وحرمة جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور قل يا ولي يا خدير يا نصير المؤمنين إنك الهادي البصير أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا سمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا سمن
نصبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا سسنا نفعتنا بأفضل الإيمان فتنفع الجميع بالأمان حفظتنا به وبالإسلام فلنفصل كل عن المرأة قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا محمدا خذ صلاة وسلام أبدا لهم كما سيد من لم يقدا إلى نبي خذ صلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد وعلى آله صل وسلم وسلم صالح للمنتقى ما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد البراء مختارا يا باقيا جعله مختارا نافع وسلم وتسلم في أبد على الذي لك يقول من عبد قلت صلاة لجميع الأنبياء ورسل بتسليم واذكر قطبيا نافع وسلم وتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام صلاة سناسي بسمد على النبي وآله والحمد رد متى إلى نداء إلى نداء يا من أباني بمخجل النداء أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بزارات لسف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بسارات ترام وتنسنا ودين أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن ناديتك اليوم بحمد وسكور في المؤمنين يا ولي يا سكور يا قادر كن فيكون عاجل إنك بلا يخد ولا تاجل نفيت إبليس لخير أبدا في سالسا وكل من لم يعودا وجه لمن خدامنا وأسلما وأحسنا مخجل من لم يسلما كون لأمة النبي صلى عليه بتسليم رب جل إجابة تساسم الأداء إلى سبام سرمدا ودانا يا كريم يا مؤمن ليستجب للذي يؤمن حفيظ ثم غير المرسلين عن الذين كفروا برسل خذلان نصرا عزيزا عاجلا وبشرهم عاجلا واجلا خذ لسوي الإيمان ما يسير حبك يا من عند المسير أغني سوي الإسلام عن ركوني إلى هداك واني سكوني على النبي ورسول المرتضى صل وسلم يا مفيد من جاد للمنتقى والآل وصحبه الكرام أوصف سلامك وجلي بالمرام يا من دور خلقه كما دور مور يا مغنيا أغنيتني عن الضمير ناجيتك اليوم وامس راضيا
ناجيا أوصل لأمتي نبي أحمدا يصلي عليه في من عمدا نصرا حسيسا يشمل الكبار مع سقار كلهم منبارا سني الحديث والفوق الكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب رافع بيرفع الكتاب والفوق مع الحديث سياي سابرو آتيتني جميعا دون سلبي ولتقول سنة وقت بالياس للذي أريد والفهم بالورايا مغنيا عن الفهم ما قصد دريني بالمنتقى قتلي ما ودو سهود بقى وجعت لي ما لا يزال جفا في أبد لسالين الجبا مدت لي مدد من لا يخفى عليه سيد يبتلي بالأفعال نفيت كل من خلاني فارق لما يسوق دواما ساكرا يا الله يا رحمن يا بصير حاضر يا رحيم يا نصير نجيت من بيتعلق من سياتيني فشكري يسمع وجهت شكري الى الرحمن المالك الرحيم سيل اسماني كرمني في مولي وبلدي مكرم بلا صفا خلدي أكرمني الرحمن إكرام الكفار نيتي ضر فيدي وكفار ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيدان حمدته حمدا يسوق سرمدا بخيرنا إبليس سوف نمدا قلوب جملة الإله توجهت بخير الدر والمال وجهت قلوب جملة الذين أفضل ليا توجهت وربي مسلم للذين سلماني خدم عن مدرتي كساك الكبر عن انتظر مدرتي والبلوى بفضل مخن لي خاد الحلوى لو سكاري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يذكرون لي في الكتاب بلا معاداة ولا إتعاب ناجيت تناجي التكريم ولم يزل بنا بالكريم إليه وجهتنا خطابا مع اليقين وفؤادي تابا نصرتني فإنك النصير ما تعبينك البصير ثم قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيدان رددت لي في الذي عبرتا لي وجالب اللساء سببتا عجبتني جواب من تعالى عن سنة وقلت لي فعلا لوجهك الكريم أوصي فرجا للمؤمنين والتوافق رجال مصليا مسلما على النبي بشير كل أقرب والنبي وليا للمسلمين فرا يا من ما لسا وترى وحوت ما علي مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبلا نجي يا المصطفى بعد صلاة ما سلام من عندهم الخلاء يسر لهم بالذي
سرى فكل ما يسر تيسر ناجاك عبد القديم عبدك متكئا الى المنى من عندك فاز الذين سيدوا بالخير وباء من لم يصدوا بدير غلبت الابرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم شيخ الذين تركوا العباده للنار من لم يطيع عباده طيب من اراد ان ينفذ ما اكرمه من ضيفه لم يكرمه جزاء من بارس الارض بكاء فكل من ابكى وصل الكرسي بكاء ان الذين كفروا وامتنعوا من توبه وجزاء ما صنعوا سكنان أقارب والكل منهم من سبيل سارب للمسلمين ولكل المسلمات نور الذي أصحاب آل سلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يصلون مخلدون مناهم بلا سراد والكل بالبشر سوء خلال رجاء موقف وملك في أبد ما لا يرى ملك بناء يعلو وليس ينسفل أما مبارس العلي فالمنسفل بلا يامنا واسلما ما وتسلما بوجه باق خما هو الإله وهو الرحمن والرحيم وله الأسمان مني لا أنفع حمد وسكر سا خدمة للمصطفى عبد سكر فارقت جملة من المباهي لمن كفاني سيء المباهي أذكرها وقاد لي أبدالا كما كفاني الحرب والجدال سبحانه والكريم والأمين وكل من لم يوني فهو كمين تسليم من لله وجه درر على الذي به كفاني القرر جزاء من جل عن المثال لي خاد ما خاب عن الأمثال الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله سلطان براءة المختار ليست تخفى إلى حرام بنكال يخاف للمصطفى وجهت ما قد صرفا لغيرنا إبليس وانصرفا هدمت باطلا بحق فساق ولله كسسقينا ملكت ربي مالكي كليتي هالله كاملي ونيتي ردت لله وبرسوله من خالف الحق وللرسول برأني الإله من شرك ومن كل نفاق وسعادة دم برأني منها بنصيب النبي صلى الله عليه بسلام منيب هو الذي لم أر غيره ولا أرى في سين هدى ولا محمد صلى الله عليه بسلام وسيلتي له ولي خاد الكلام فراني الأكرم تفريان يدام بأنني خل وهب وخديم لا كتابي وما لدارا ولسانا وجعل خدارا آيتنا للإداء فقلبوا ولسانا ساخرين انخلفوا تسليم باق قاد لي سابا للذي
على الذي تلف كوني الخديم لو سلام البرية الخديم لمن لو كليتي بعدا حمدي ومن خالفني أباد ملك الذي ليس له مباي لي خاد ما خاب عن المباهي ناجاني العليم والخبير وجاد للواسع والكبير فراني الجميل يوم نافع أهلاني الملك ورافع ساق مكاري من حبلنا مدرتي من ليقود منا ساق مكاري لمن قبلنا مدرتي من ليقود منا ساق مكاري لمن قبلنا مدرتي من ليقود منا ملكني الملك والملك والمالك الذي لا تملك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والعهد لي في رمضان نجسا أجر الذي ما عنده لا ينفد وصل لي وما ترى نفد خدمة خير العالمين مدى كريم حمدا فراد القلب ونفسي طيبت وبمكاري لغير صابت يسر غير العالمين خلمي عليه تسليما مسير العالمين للمصطفى وجهت مالي خادا نفا بلا مدرتي فانخادا هو السفيع ومو سجاه بما صلي ولو جاء محمد صلى عليه في الآل وصحبه ومن والاه ما بلاي وما أمراضي وبرداد قابل الأخلاد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما في بربي قلت له كليتي في العلن والسر والوصي قال ولني رفعت قيمتي الى الوسيله صلى عليه من راى تفضيلا رفعت قيمتي الى الماء سند ولي سوانا ساق كل من فند هو النبي ورسول الخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل هو النبي ورسول الخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل تسليم باق لا يزال سمدا على النبي ورسول مدى سلامين كريم سمد على وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلامي الكريم السمرين يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إلي يجد يقتدر ناديتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت الفطر فوق صومين جئت بزال فزيد ذاكرا لك وقبل ليقط فضلك سند قصيدتي سكورا ولم تزل يا مالك سكورا أكرمتني إكرام من ما صافا وكل ما أردت منك فعل أعطيتني يا رب من لدنك سكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا رب في عروفي وخيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير وتكريما أعطيتني مع القلب أنسى كل ما مدى من الدر ما تسلما كفاني من مالو فانات بما لغير ساق كل من جاد
أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجعلي الأكرم أنت الكرم والدرري بغير رد لسرم أسأله كنت خسيدا خارغة نهدة مفيدة يا حي يا قيوم سل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل سال الكلام من على قارئ المروف بما يفوق سن من مروف لناس من عروف خلد ربايا من كفاه سالقرور والنبال ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا قيوم يا مكرم يا ناجاة عبدك الخديم سلام مسلما على مسنسي الغلام ناجاك عبدك الخديم سلام مسلما على مسنسي الغلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu sant bu baax di jéggalu ci xaw guddal xanaa bu ñu jaare waa daara ji yëpp rek siyaar bi ñu ci jiite sëñ Saliou nga xam ne ginnaaw yàlla moo fi tax a teew sëñ Saliou Seck siyaare wa daay moo xam ne maa ko jëm mboolem taal bu fi teew rek ñu ngi ñaan suñu borom lépp lu ñu daan def si def xanaa ko suñu borom def ay xéewal sotti ci daara ji te ku fi teewoo rek suñu borom fekk ay aajo bari bi suñu xam ne moom la ñuy màggal fii waaye ñu ngi fi nekkoon te jiitu yi yàlla suñu borom sotti ay leer ci seen kaw yéegee leen ci barsàqul Muhammad yi barke borom bi baax ak suñu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillah.